ينود الدنجال والماء ينود الخرشف والماء ينود البصلق والماء ينود البصلق والماء ينود الريمينوت والماء ينود والماء ينود الذبيحه الحلاوه. بسم الله كاين تعطي السيد رزقه هي السيد من معطى الله. صلي عليك يا رسول الله، صلي عليك يا رسول الله، صلي عليك يا رسول الله. كرمك الله، كرمك الله ولد المكي.